الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان شهر التوبة والغفران وشهر القرآن والدعاء، ففيه تفتح أبواب الرحمة وتغلق أبواب النار، ولذا شرع للمؤمن في هذا الشهر الكريم الإكثار من الدعاء آناء الليل والنهار. قال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. هذه الآية جاءت في وسط آيات الصيام لتبين حقيقة، وهي أن العبد في هذا الشهر الكريم ينبغي أن يلح في الدعاء على ربه. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: للصائم عند فطره دعوة لا ترد، أي إنها من الدعوات المستجابات. ومن فضائل الدعاء أن ثمرته مضمونة بإذن الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يدعو بدعاء إلا آتاه الله ما سأل أو كف عنه من سوء مثله، ما لم يدعو بإثم أو قطيعة رحم. ومن فضائل الدعاء أنه سبب لدفع البلاء قبل نزوله ولرفعه بعد نزوله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يغني حذر من قدر، وإن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن الدعاء لا يلقى البلاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. قال الشافعي رحمه الله: أتهزأ بالدعاء وتزدريه وما تدري بما صنع الدعاء، سهام الليل لا تخطي ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. وصلى الله على نبينا الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.